عسلامة. الله يسلمك. مرحبا بيك. بيك. منين جيتونا؟ من الجزائر، من مدينة مسيلة. ولاية سيلا. مسيلة. نعم إيه. في الجنوب، في الوسط؟ في وين؟ الوسط. في الوسط. في الحضنة، يقال لها الحضنة، منطقة الوسط الجزائري، جنوب الجزائر بتقرب 250 كيلومتر عن العاصمة. نعم. أول مرة تجيو لتونس؟ لا، هذه ثاني مرة تقريبا. تجيب العائلة وتجي، هذه ثاني مرة. نعم، نجو بالعائلة، نقضوا أيامات عندكم، يعجبنا المكان يعني أيام نعقبوها عندكم، ما أحلاها أيام. حلي أيامك. نعقبوها عندكم. مرحبا بكم. يعني بارك الله في يعني مشكورين على ما نراه عندكم وما تقدمونه في خاصة للسياح الأجانب، من خدمات موجودة، من نظافة، من أمن. يعني هذا الانطباع الأولي اللي نراه في وزرنا عدة مدن. إيه المدن اللي مشيت منها سوسة ونابل والحمامات ومونستير. هذه أنا هي أكثر مدينة عجبتك مدام؟ مونستير. مونستير. ما شاء الله، رحنا حتى المقر تاع الحبيب بورقيبة رحمه الله. زعيم الحبيب بورقيبة. إيه، رحنا زرنا البيت تاعو. إيه. ال vacances هذه قداش مازال فيها؟ مازال يومين من باش تمشيو إن شاء الله؟ يوم السبت إن شاء الله. وين باش تمشيو نهارين هذوما اللي مازالوا؟ ولا باش تعديوهم في العاصمة؟ ما زلنا منطقة القيروان. ماشي القيروان. ماشي. عاصمة الأغالبة. الأغالبة. فيها جامع عقبة بن نافع. وزرنا اليوم مسجد الزيتونة. جامع الزيتونة. الزيتونة، والحمد لله يعني أهلها يعني طيبون ما شاء الله، يعني تونسيين ما شاء الله، سواء في جميع المدن اللي زرناها. فما مرحبا بكم. فما بعض الأخوة الجزائريين يتشكاو من الغلاء شوية، إنه عملوا ميزانية لقاو. إيه، من ناحية الغلاء هو يرجع إلى الدينار الجزائري، يعني أنه ضعيف يعني هذا هو الدينار الجزائري، يعني هذا. عندنا الدينار ب8 دينار جزائر، دينار تونسي ب8 تاع الجزائر. ولما نحسبوا نقولوا غالي، وانا ما ورا عادي، والله غير عادي. عادي يعني. ماهوش غالي، عادي. وخاصة الشعب الجزائري يفرحوا بنا بزاف، الشعب التونسي يفرحوا بنا بزاف. ويت احنا بارك الله فيك. قديم الأزل. لا يعني هذه في الأصل يعني أن شمال أفريقيا هو شعب واحد. شعب واحد غير الحدود. شعب واحد تاريخيا وعقائديا وجغرافيا وغيرها. وشكرا. مدام، من الأكلات هكا اللي تعجبتك في معناها الموروث الغذائي التونسي، احنا قراب شوية هكا في إيه، قراب. كليناها اليوم. الملاوي. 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 انتم اش تقولوا لها هذيا في عندكم؟ اش تسموها الملاوي اللي عندنا احنا؟ الملاوي يشبه تقريبا احنا اللي عندنا محجوبة. محجوبة. نقولوا تقريبا محجوبة. تقريبا تشبه المحجوبة، وإنما احنا المحجوبة نطبقوها هكذا هكذا ونطيبوها في الطاجين، وانتم ديروها roulée. ايه، وإنما البنة تقريبا كيف كيف. كيف كيف الملاوي والمحجوب. ايه تقريبا كيف كيف. واش كلينا اليوم ثاني؟ الغنوب. كليتوا الحوتة؟ كلينا الحوت. كلينا الحوت في نابل تاع السوق هذاك اللي يطيبون، ندوا لهم الحوت ويطيبونا مع الكسرة تاعكم مع الفلفل سلطة مشوية وحوت. سلطة مشوية والحوت. ما شاء الله يعني. بالشفاء ليكم، مرحبا بكم، وإن شاء الله ديما نشوفوكم بخير. شكرا على الاستقبال.